السلام الخوت، كي دايرين؟ اموركم مزيان؟ نتمنى انكم تكونوا بخير وعلى خير، ومرحبا بكم في قناتكم، قناة الا بغيتي تفهم. في هذه الحلقة هذه بغينا نتكلموا على العيد الفطر. وبطبيعة الحال كما كتعرفوا ان عيد الفطر فبزاف د الناس عندهم واحد التخوف من الغلاء ديالو. من المواد الأساسية اللي كتكون في طقوس العيد، إلى بطبيعة الحال الأسعار ديال الأكباش اللي الآن ولا كاين الصدى ديالو أنه بطبيعة الحال ولا كاين واحد الغلاء. وبزاف ديال المواطنين كما كنقولوا كيضربوا له حساب لأن حتى مثلا كما قلنا بعض المواد الأساسية بحال ما مثلا الفخر، ف بحسب إفادة المهنيين فالثمن ديالو وصل بطبيعة الحال إلى 15 درهم الباعة بالتقسيط، وبالجملة 11 درهم. فبطبيعة الحال هذا الشيء خلف واحد الاستياء كبير في صفوف المستهلكين، واللي كيعتبروه بطبيعة الحال الارتفاع هو غير متناسب مع الأسعار المسجلة في السنوات السابقة، ناهيك على الأسعار ديال الأكباش اللي مع الأسف بزاف ديال الناس كي كيضربوا حساب لأنه سيختو أن هاد الشناقة هادو اللي كنسميوهم حنايا هما تعتبر من الأسباب المباشرة والرئيسية في غلاء ديال الأسعار، لأنه لا يعقل أن مثلا 3000 درهم أو 4000 درهم كتجيب لك واحد الحولي غير كما تنقولوا أنه كيكون صغير جدا، ما يمكنلكش تعيد عليه. ف كما كنقولوا حسن الحظ انه هاد الشعيرة هادي عندها رخصة ان الانسان اللي يجيه غالي فممكن انه يستغنى عنها، ولكن بزاف ديال الاسر المغربية كيحرصوا على انهم كما كنقولوا يشريو اضحية، وانهم كذلك يعظموا هاد الشعيرة اللي هي من شعائر الاسلام. فكما كتشوف مؤخرا عشنا غلاء ديال الأسعار بسبب ارتفاع ديال المحروقات، والآن مازال كاين وخا أنه تراجع بشكل تدريجي، ولكن مازال هناك واحد كما تنقولوا مازال هناك الأثمنة فيها غلاء، وبزاف ديال المواطنين ما عندهم واحد الاستياء وعندهم واحد كما كنقولوا انه كاين واحد شكاوي كثيره، لا على المستوى ديال الخضار ولا على المستوى ديال المواد الاساسيه. ف اصبحنا كنعيشوا واحد الغلاء اللي كما كنقولوا الطبقه المتوسطه اصبحت تعاني في صمت بسبب هاد الغلاء هذا. وكما كنشوفوا هاد الطقوس ديال العيد اللي كيتضمنها بعض المواد الأساسية فهي تهي لن تسلم انها تكون أثمنة مناسبة. فهنا كنحاولوا كما كنقولوا نوجه واحد الرسالة اللي هي واحد الرسالة ديال المواطنين، رسالة ديال الشعب انه خص كما كنقولوا هاد الجمعيات وديال حماية المستهلك والمؤسسات اللي عندها غيرة على هاد البلاد انهم بطبيعة الحال يتدخلوا ويحاولوا الامور يعطيوها لكل ما تستحق أن ترجع الأمور للنصاب ديالها الطبيعي، لأنه لا يعقل أن الإنسان ما بقاش يقدر أنه يتحمل هذا العبء، لأنه الغلاء كتمشي إلا كل نهار على نهار بطبيعة الحال كيتزاد العبء على الأسر المغربية. فبالتالي أنه ولا الإنسان إلا بغى يشري شي حاجة كيضرب لها حساب وألف حساب. فهذا مشكل كبير، وكنحاولوا
يعني نوصلوا الرسالة ديالنا من هذا المنبر أنه يحاول تكون الأمور يعني مقننة، وما يخليوش هاد الشنقة هادو يمارسوا هاد الأمور اللي هي غير شرعية مع الأسف، لأنه لا يعقل أنك تشري بواحد الثمن وتبيع واحد الثمن أضعاف مضاعفة، فأنك تاخد من الكساب وتبيع بواحد الثمن اللي هو يعني الهدف ديالك هو الربح المادي. فهذه شعيرة دينية أننا كاملين خصنا نعظموها، وأن الإنسان خصو يساهم في أنه يسهل الأمور ماشي يصعبها. فبالتالي يعني نتمنى أن إن شاء الله الأمور يعني تتحسن إلى الأفضل، ودائما أملنا في الله. ثم بعض المسؤولين اللي طبيعة الحال عندهم الغيرة في البلاد وأنهم كيخدموا هذا الوطن هذا. وإلى هنا بطبيعة الحال كتنتهي الحلقة ديالنا. أملي فيكم أنني نتلاقاكم في الحلقة المقبلة إن شاء الله مع موضوع جديد، مع معلومة جديدة، وإلى اللقاء.